السلام عليكم خوتي خواتاتي، اليوم فيديو جديد. اذا كنتي اول مرة كتشوف احمد جودزيلا واول مرة كتشوف هاد القناة، ما تنساش معكم واحد ال like وواحد ال subscribe وتفعل ديك علامة الجرس باش يبقى يوصلوك الفيديوهات في الدقائق الاولية. ونخليكم اليوم مع فيديو جديد وشخصية جديدة و rappeur جديد وموضوع جديد، ونخليكم يلا نبداو. يوسف الملياني الادريسي الملقب بيوسف 45 تزاد نهار 20/6/1993 مدينة فاس، بالضبط في عين بن دباب، اللي كما قال يوسف عامر مجرمين. يوسف 45 مغني الراب مغربي، بدا كيكتب الراب من صغره في 2014 وغيبدا يسجل في 2006، وصحابو تنبؤوا ليه بلي غيكون rappeur كبير وناجح، حيت شافوا بلي عنده موهبة في مجال الراب. والفضل كيرجع لخو الكبير صلاح الدين، حيت كان كيجيب ليه الكاسيطات ديال الراب اللي كان يوسف كيت inspirer منهم. من بعد قال علاش ما نكتبش ونخرج track اللي نفرح به خويا. بالفعل داكشي اللي دار، وبدا وبعد دار groupe سميتو ديلي دي سناك في 2012 وخرج mixtape سميتها برباح. من بعد بداو كيوجدوا البوم mais ما كملوش وتفارقوا، وقرر يوسف انه يكمل سولو ودار ال chaîne ديالو كان كيوصل 2 مليون مشاهدة. وقع لي واحد ال plan اللي خايب، من بعد ما عرض عليه واحد producteur باش يبدا يسجل عنده في تاونات فابور، وداكشي اللي دار يوسف بدا كيسجل عنده ويلوح تراكات في ال chaîne. وداك الساط اللي عرض عليه غيبدل ال mot de passe la chaîne. خونا صيفط code AdSense لخوه اللي في الخارج، نصب عليه حيت كان تايق فيه. mais هاد ال plan اللي وقع فيه يوسف ما خلاش يوقع المسيرة ديالو، بالعكس كمل وبدا كيطلع بزاف ديال المهرجانات بحال اربان مكناس وكومبليس فاس، وخرج بزاف ديال التراكات في mixtape سيبت بورماز فنان مالغورزومون وقريب بعيد. يوسف مختلف وعنده style ديالو بوحدو. يمكن ملاحظة، يوسف بدا قبل من طيفلو، من بعد ما سمع لطيفلو شاف بلي عندهم نفس ال style، داكشي اللي خلاهم يديروا بزاف د التراكات بجوج. وبالنسبة لعلاش طيفلو وصل لعدد كبير من يوسف la chaîne واخا هو بدا قبل منه، هنا كان طيفلو كيخدم تراكات قريبة شوية لل style د الراي اللي جذب ليه واحد الفئة كبيرة وكان كيرابي، وداكشي اللي كان يوسف كيخرج خاص غير الفئة اللي كتسمع للراب. ولكن مؤخرا وقع بيناتهم مشكل وتيبقاو يوسف حط تراكات اللي مقودين في الراب مغربي، داكشي علاش عنده جمهور كيبغيه وعنده discographie كبيرة واصلة لأزيد من 200 track. بهاد القدر كنكونو سالينا ال biographie ديال ال rappeur المقود في المغرب، واخا ما واخدش حقهم.